صلى الله تعالى وسلم إشارة على مشهور الأقوال المروية. توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبو عبد الله، فكان قد استجاب خالد بن عاد من الطائفة النجارية، ومكث من شهرا سقيما يوارون سقما وشقوا. ولما مر من عمره صلى الله تعالى وسلم على رصيد 7 أشهر قمرية، وأنا الزمان وينزل الصدى، حضرت مولدة وادي واسية مريم في نساء من العذرة القدسية، وقاد المقاد ولاته صلى الله تعالى وسلم نورا يتلالى وسلام. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يعني باري تاريخ ربي العالم جشم بكت صبح صادق سيد غالائل سلطان تاني حضرت محمد مصطفى صلى الله تعالى وسلم عليه رجا جلال سے دلو تقبل میں ادلال فرمایا. اٹھو تو تاج محمد ہے، بیان ظہور محمد ہے، یا نبی سلام